بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من سلسلة إثبات تحريف الكتاب المقدس. وبقالنا فترة في الفيديوهات السابقة بنتكلم عن اقتباسات من مراجع تاريخية بتعترف بأن الكتاب المقدس أصابها التحريف. النهاردة هنبدأ نتكلم عن اقتباسات من مراجع مسيحية معاصرة بتعترف بأن الكتاب المقدس أصابه تحريف. في البداية، لو انت مهتم بمواضيع الحوار الإسلامي المسيحي ومهتم بالنقد الكتابي تحديدا، يبقى انت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل الحلقات الجديدة. وحابب أقول إن أنا مش هكتفي بهذا القدر من الشهادات التاريخية القديمة التي فيها اعترافات بأن الكتاب المقدس أصابها التحريف، لكن فيما بعد هبقى أعمل حلقات عن هذا الموضوع. وفي البلاي ليست الخاص بإثبات تحريف الكتاب المقدس سوف أضع هذه الحلقات بحسب الترتيب، لأن احنا هيبقى عندنا مجال مفتوح كبير جدا جدا ان احنا نصور حلقات في مادة متعلقة بإثبات تحريف الكتاب المقدس. وممكن تقولوا ان هذه السلسلة هتبقى سلسلة متجددة، وممكن تبقى يعني إلى ما لا نهاية في المستقبل، من كتر المراجع والإثباتات والاقتباسات التاريخية وإلى آخره من الأدلة اللي بتقول إن الكتاب المقدس أصابها تحريف. وكل ما يجي على بالي مرجع أو اقتباس بيثبت إن الكتاب المقدس أصابه تحريف، هبقى أعمل له فيديو وهبقى أضيفه في مكانه المناسب في البلاي ليست بتاع إثبات تحريف الكتاب المقدس. النقطة اللي أنا عايز أتكلم عنها النهاردة اتكلمت عنها قبل كده في سلسلة مدخل إلى دراسة الكتاب المقدس، فكرة النقد الكتابي والنقد النصي الذي يتم تطبيقه على الكتاب المقدس. وأنا ليا محاضرات كثيرة جدا جدا، سواء صوتية أو فيديوهات، سلاسل فيديوهات مصورة موجودة على قناة الدعوة الإسلامية، بتكلم فيها بالتفصيل عن موضوع النقد الكتابي والنقد النصي. لكن انا النهاردة عاوز استعرض بعض المراجع يمكن ما عرضتهاش قبل كده في فيديوهات سابقة، او فقط قرأتها في بعض السلاسل الصوتية فحابب اصورها فيديو. النهاردة هنتكلم عن فكرة ان الكتاب المقدس يحتاج الى ان يطبق عليه علم النقد النصي، وان في قاعدة كده بسيطة ان اي كتاب بيتم تطبيق علم النقد النصي عليه يبقى ده معناه ان هذا الكتاب اصابه تحريف. ومش بالضرورة معناه ان الكتاب فقد مصداقيته بالكامل، لكن معناه ان الكتاب المقدس او هذا الكتاب اللي بيتم تطبيق علم النقد النصي عليه اصابه تحريف. احنا بنقدر نعرف ان علم النقد الكتابي هو العلم المختص بدراسة الكتاب المقدس علشان خاطر الهدف منه انه يعلمنا الناس اللي كتبت أسفار الكتاب المقدس كانت عايزانا نفهم إيه من الأسفار اللي هي كتبتها. يعني المفروض إن هذه الأسفار ليها مؤلفين، المؤلفين دول كانوا عايزين من قارئ أسفارهم إن هم يفهموا شيء معين. فعلم النقد الكتابي المفروض هدفه الأسمى هو إنه يعرفنا الهدف او التفسير او الفهم الصحيح اللي مؤلفي اسفار الكتاب المقدس كانوا عايزيننا نفهمه من اسفارهم. فبالتالي انا قلت قبل كده ان النقد الكتابي بينقسم الى قسمين او بينقسم الى شقين: النقد النصي او النقد الادنى، والنقد الاعلى. النقد النصي او النقد الادنى هو العلم المختص بتحديد نص الكتاب المقدس علشان خاطر نفهم الناس اللي كتبوا هذه الاسفار كانوا عايزيننا نفهم ايه من كتاباتهم. لازم اول حاجة نحدد هم كتبوا ايه اصلا علشان نبتدي نقراه ونحاول نفهمه. يبقى الشق الأول هو النقد النصي أو النقد الأدنى، اللي المفروض تعريفه هو دراسة مخطوطات أي عمل أدبي ضاع أصله اللي مكتوب بخط إيد الكاتب أو بخط من تولى الكتابة عنه. هذه المخطوطات الأصلية ضائعة، وعندنا مخطوطات كثيرة ما بينها اختلافات لهذا الكتاب.
فالنقد النصي هو دراسة مخطوطات أي عمل أدبي ضاع أصله بهدف إعادة تكوين الأصل الضائع أو أقرب صورة للأصل. المسألة دي فيها تفاصيل تقنية كثيرة. يعني إيه إعادة تكوين النص الأصلي أو أقرب صورة له؟ يعني إيه أقرب صورة له؟ ممكن نتكلم في هذا التفاصيل فيما بعد، لكن اللي احنا عاوزين نثبته النهاردة هو ان النقد النصي بيتعامل مع كتاب احنا مش قادرين نحدد نصه بسبب ان الاصل ضايع، وان المخطوطات اللي ما بين ايدينا مليانة اختلافات. لو المخطوطات اللي ما بين ايدينا اختلافاتها بسيطة، فتقدر تقول ان النقد النصي مشابه لتحقيق كتب التراث، ان بعض كتب التراث بيكون ليها اكثر من مخطوطة، وهذه المخطوطات ما بينها اختلافات بسيطة، لكن الغالب الاعم للنص متفق عليه. فواحد بيقوم محقق هذه المخطوطات وبيشوف ايه اقدمها وايه احسنها وبعض القواعد والاصول، وبعدين بيقوم عامل نسخة مطبوعة هي إعادة تكوين للنص الأصلي أو أقرب صورة له بناء على النص المتوفر له في المخطوطات اللي هو درسها وقارن ما بينها. يبقى بالتالي احنا عندنا عدد كبير من مخطوطات الكتاب المقدس. هذه المخطوطات ما بينها اختلافات كثيرة جدا جدا. هذه الاختلافات نشأت ليه؟ يعني ليه هذه الاختلافات ظهرت في المخطوطات؟ بسبب من اتنين: يا إما بسبب تحريفات متعمدة مقصودة، يا إما بسبب أخطاء عفوية غير مقصودة. أثناء عملية النسخ أنا عندي كتاب هي دي النسخة الأصلية وعايز أعمل منها نسخة تانية. زمان ما كانش فيه مطابع، كان لازم الشخص اللي عاوز ينتج نسخة جديدة من الكتاب ينسخه باليد، يجيب ورق فاضي ويجيب قلم وحبر وينقل حرف حرف، كلمة كلمة، سطر سطر، صفحة صفحة، فصل فصل، لغاية ما يخلص الكتاب بالكامل. وهو بينقل هذه العملية بخط اليد، كان ممكن الناسخ اللي هو شغلته ان يعمل نسخة جديدة من الكتاب الاصلي، كان ممكن وهو بينسخ يغلط غلطات عفوية غير مقصودة، يجي ينقل غلط غصب عنه، ينط سطر، ينط كلمة، يتلخبط في كلمة، مش عارف يقرأ كويس، الإضاءة ضعيفة، ايا كانت الاسباب، نقل الكلام غلط. لكن قضية الأخطاء العفوية غير المقصودة دي قضية بسيطة جدا جدا وهينة جدا جدا ومحدودة جدا وتأثيرها مش كبير. لكن المشكلة الرئيسية في الكتاب المقدس إنه حصل تحريف عن عمد. يعني في ناس كان قصدها تغير النص اللي هي بتنقله. الفيديوهات اللي فاتت اللي اتكلمنا فيها عن شهادات تاريخية بتثبت ان الكتاب المقدس اصابه تحريف، بيثبت هذه الجزئية: التحريف المتعمد المقصود لنص الكتاب المقدس. معظم الاقتباسات اللي احنا جبناها منسوبة لهراطقة، يعني ناس في مسيحيين مؤمنين وفي مسيحيين كفار، مسيحيين مختلفين مع الآخر في العقيدة. المسيحيين الأرثوذكس المؤمنين بيقولوا ان هؤلاء الهراطقة الكفار المارقين عن الدين كانوا بيحرفوا الكتاب المقدس، كانوا بيحرفوه عن عمد. زي ما قرينا كلام إيريناوس عن ماركيون وكيردو، ان ماركيون عن عمد كان مثلا بيحذف كل النصوص اللي فيها مدح لإله العهد القديم، او كان بيحذف كل النصوص اللي ليها علاقة بإله العهد القديم وربطه بيسوع المسيح من إنجيل لوقا و10 رسائل لبولس. الكلام ده إيريناوس ذكره. او زي الكلام اللي احنا نقلناه عن اوريجانوس لما كان بيرد على كالسس. كالسس قال ان المسيحيين زي السكرانين اللي بيعوروا نفسيهم بيحرفوا كتبهم بدرجات كبيرة جدا جدا. واوريجانوس قال انا معرفش حد بيعمل كده غير اتباع ماركيون واتباع فالنتينوس واتباع لوكيانوس. يبقى بالتالي كان في ناس كانت بتحرف عن عمد. فيما بعد هنبتدي نشوف دايرة الناس اللي كانت بتحرف عن عمد دي فقط متوقفة على الهراطقة، ولا كان ممكن نساخ عاديين مؤمنين يحرفوا،
ولا كان ممكن آباء الكنيسة يحرفوا؟ ولا ايه النطاق اللي بيحوي الناس اللي بتحرف عن عمد؟ لكن احنا اللي يهمنا ان احنا نبرز ان التحريف عن عمد هو اخطر مشكلة، وان الناس اللي كانت مفروض تحافظ على الكتاب على رأي كالسس هذا الوثني، المسيحيين انفسهم زي السكرانين بيعوروا نفسيهم وبيحرفوا كتبهم. فبالتالي اذا كان صاحب الكتاب ما حافظش على نص الكتاب، المفروض الاقي النسخة السليمة عند مين؟ وهذه اجابة لكل شخص يجي يقول لي اذا كان الكتاب المقدس محرف، طب ما تطلع لي النسخة اللي مش محرفة. مسؤوليتي انا ان انا احافظ على نسختك اللي مش محرفة. اذا كنتوا انتوا اصحاب الكتاب ما حافظتوش على الكتاب، انا اللي هحافظ لكم عليه. فبالتالي لو قلنا ان المسلمين هم المنوطين بالحفاظ على القرآن الكريم، وفي كفار لما بيقع في ايديهم نسخة من القرآن الكريم بيحرفوها، هل ده هيأثر على المسلمين وعقيدتهم في شيء؟ لا، لان الكتاب بتاعهم اللي معاهم اللي هم محافظين عليه ما حرفوهوش وحافظوا عليه زي ما هو. فبالتالي كون ان اي حد من بره الجماعة المؤمنة يحرف عن عمد وعن قصد ده مش مهم، يولع بجاز، ما دمت انا صاحب الكتاب بحافظ على الكتاب. لكن مشكلة المسيحيين ان هم كاصحاب كتاب بدأوا يحرفوا في الكتاب المقدس. هنقرأ بعض الاقتباسات من بعض المراجع المسيحية الهامة جدا عن موضوع النقد الكتابي والنقد النصي، علشان نثبت ان تطبيق النقد النصي على الكتاب المقدس معناه ان الكتاب المقدس اصابه تحريف. اول كتاب هنقرأ منه النهاردة كتاب في غاية الاهمية، وقرأت منه قبل كده في سلسلة مدخل الى دراسة الكتاب المقدس، كتاب اسمه تاريخ الكتاب المقدس لستيفن ميلر وروبرت هوبر، طبعة دار الثقافة، الصفحة رقم 208. بيقول ايه؟ بيقول عبارة النقد الكتابي لا يقصد بها معنى سلبي بأي حال، فالهدف من هذه الدراسات ليس هو النقد واكتشاف الأخطاء في الكتاب المقدس، ولكن فحص النصوص للتأكد مما كان يريد الكتاب من البشر أن يعبروا عنه. مشكلة النقد الكتابي في الكنائس التقليدية خصوصا الكنيسة القبطية الأرثوذكسية إن النقد الكتابي له معنى سلبي أو سمعة سيئة. والكتاب بتاع النقد الكتابي للبابا شنودة اللي كان بيقول ان انا ما كنتش عايز ان هذا العلم ينتشر ما بين كنيستنا بسبب متى المسكين اللي كان بينقل بعض آراء النقاد في تفسيره للأناجيل وأعمال الرسل وغيرها من الأسفار اللي هو فسرها. فبالتالي كأن المسيحيين التقليديين بيقولوا ان النقد الكتابي دول بتوع الغرب الملاحدة الأشرار الكفار الفجار بيطبقوه على الكتاب المقدس بهدف ان هم يظهروا عيوب الكتاب المقدس، وان هم ينقضوا نقضا بالضاد، يهدموا الكتاب المقدس. فده كلام غير صحيح. ستيفن ميلر وروبرت هوبر هم طبعا بروتستانت، والبروتستانت عندهم علم النقد الكتابي في عليه اهتمام كبير. هم مدركين ان النقد الكتابي مش هدفه اكتشاف الاخطاء في الكتاب المقدس، ولكن فحص النصوص للتأكد مما كان يريد الكتاب من البشر ان يعبروا عنه. كتبة الاسفار الكتاب المقدس لما كتبوا هذه الاسفار كانوا يريدوا ان يعبروا عن شيء ما، حاجة معينة هم عاوزين قارئ اسفارهم يفهموه ويصلوا اليه. النقد الكتابي هدفه الوصول لما كان يريد الكتاب من البشر أن يعبروا عنه، وإن احنا نفهمه لما نقرأ كتبهم. نكمل قراءة وبيقول: ومع أن بعض نتائج هذه الدراسات تعارضت أحيانا مع المفاهيم الراسخة عن الكتاب المقدس، فإنها بشكل عام أثبتت صحة التعليم الأساسية التي وصل إليها علماء اللاهوت على مدى العصور. فهو كأنه عاوز يخفف من وطأة الصدمة إن فعلا النقد الكتابي هو بيقول أحيانا تعارضت مع المفاهيم الراسخة عن الكتاب المقدس. وأنا شرحت هذا الموضوع في فيديو عن موضوع النقد الكتابي، وقرأت هذا الاقتباس
في سلسلة مدخل إلى دراسة الكتاب المقدس، فممكن ترجعوا للفيديو عشان تشوفوا أمثلة ما هي هذه النتائج للنقد الكتابي اللي تعارضت مع مفاهيم راسخة عن الكتاب المقدس. لكن في النهاية النقد الكتابي هدفه ان احنا نوصل الى المفهوم او التفسير الصحيح اللي كتبت الاسفار كانوا عاوزيننا نفهمه من كتبهم. اقتباس اخر من كتاب تاريخ الكتاب المقدس طبعة دار الثقافة تأليف ستيفن ميلر وروبرت هوبر، صفحة رقم 208، بيوضح أهداف النقد الكتابي. فبيقول: كان للنقد الكتابي هدفان أساسيان، أولهما أنه يعمل على التدقيق في النصوص الكتابية للوصول إلى النصوص الخالية من الخطأ والأقرب إلى النصوص الأصلية بقدر ما يمكن. فهنا هو بيتكلم عن النقد النصي. النقد النصي أول شق من النقد الكتابي. قلنا النقد الكتابي منقسم قسمين: قسم متعلق بتحقيق النصوص، وقسم متعلق بتفسير وفهم النصوص. أول حاجة بنعملها قبل ما نفسر الكلام إن احنا نتأكد إن الكلام اللي احنا بنقراه هو فعلا الكلام اللي كتبه المؤلف. فهو بيقول: أولهما أنه يعمل على التدقيق في النصوص الكتابية للوصول إلى النصوص الخالية من الخطأ. يعني إيه الخالية من الخطأ؟ الخطأ هنا المقصود به ايرور أثناء نسخ النص. فاحنا قلنا إن علشان أعمل نسخة من هذا الكتاب بجيب ناسخ وينقل النص. لو اتنقل زي ما هو مظبوط يبقى ما حصلش خطأ. لو النص لما جه ينقله اتغير عن اللي كان عليه يبقى حصل خطأ. الخطأ ده يا إما تغيير عفوي غير مقصود أو تحريف متعمد عن قصد. أيا كان الاتنين اسمهم خطأ، خطأ أثناء عملية النسخ. فاحنا بنقارن المخطوطات الكثيرة المختلفة اللي ما بين ايدينا وبندرسها علشان نصل الى النصوص الخالية من الخطأ، نتعرف على الاخطاء اللي النساخ ارتكبوها اثناء عملية النسخ، وننقح المخطوطات منها علشان نرجع المخطوطات لشكل من النص اقرب ما يكون للاصل. او لو حالة المخطوطات كويسة جدا ان احنا نستعيد النص الاصلي كما هو وننقحه من كل الاخطاء النسخية التي حصلت اثناء عملية النسخ. نكمل قراءة. بيقول: ولانه لم يصل الينا شيء من النصوص الكتابية الاصلية فاصبح على العلماء أن يعدوا نسخا جديدة للكتاب المقدس بدراسة مئات النسخ المنسوخة باليد لاكتشاف أصحها بالفحص الصارم الدقيق. فهنا في معلومة علمية محكمة ومثبتة، ألا وهي إن النسخ الأصلية أو النصوص الأصلية للأسفار الكتابية لم تصل إلينا، لأنه لم يصل إلينا شيء من النصوص الكتابية الأصلية. النسخ الأصلية اللي هي مكتوبة بخط يد المؤلف أو مكتوبة بخط من تولى الكتابة عنه، هذه النسخ مفقودة. وهنبقى في حلقة من الحلقات نستعرض اعترافات كثيرة عن ضياع النسخ الأصلية. دي مادة، يعني دي حقيقة علمية. النسخ الأصلية ضاعت. محدش يجي يقول لي طب فين النسخة اللي ما اتحرفتش؟ ما هو يا ابني لو كان النسخة اللي ما اتحرفتش موجودة ما كانش هيبقى فيه مشكلة، والمسلمين مش هم المسؤولين عن الحفاظ عن النسخة، انتوا أصحاب الكتاب اللي مسؤولين عن الحفاظ عن النسخة. فما تجيش تسأل مسلم بيثبت ان الكتاب المقدس أصابه تحريف، طب هي فين النسخة اللي ما اتحرفتش؟ لو كانت موجودة ما كانش هيحصل مشكلة. فهنا بيقول: فأصبح على العلماء أن يعدوا نسخا جديدة للكتاب المقدس بدراسة مئات النسخ المنسوخة باليد لاكتشاف أصحها بالفحص الصارم الدقيق. الموضوع ده أنا شرحته في مدخل إلى دراسة الكتاب المقدس، إن في حاجة اسمها نسخ نقدية ونسخ تقليدية. النسخ النقدية معناها إن في مجموعة من العلماء بيدرسوا مخطوطات الكتاب المقدس، ومن خلال دراسة هذه المخطوطات وتطبيق أصول وقواعد النقد النصي عليها بيعيد تكوين نسخة جديدة
نسخة جديدة. وبعدين هو بيقول هذه النسخة الجديدة هي نتاج دراستنا ومقارنتنا المخطوطات الكتاب المقدس المختلفة، وهي دي النسخة اللي في رأينا هي أفضل وأصح وأدق نسخة بناء على دراسة المخطوطات اللي ما بين ايدينا. بعدين بيقول الهدف الرئيسي الآخر للنقد الكتابي هو فحص النصوص التي تم التدقيق فيها، وذلك في أساليبها اللغوية والبلاغية للتأكد من مقاصد الكتاب الأصليين. فيبقى أول مرحلة بننقح النص وبندرسه وبنحققه وبنطبق عليه النقد النصي أو النقد الأدنى علشان نخرج بأصح شكل للنص أو نعيد تكوين الأصل أو أقرب صورة له. بعد ما بنكون خلاص وصل ما بين ايدينا نسخة محققة ومنقحة، وحاولنا على قد ما نقدر نكتشف اخطاء النسخ اللي تمت ونشيلها، وعملنا نسخة نص حلوة ومنقحة ومحققة وجميلة، بنبتدي بقى ندرس هذا النص علشان نتأكد من مقاصد الكتاب الأصليين اللي كتبوا النص اللي احنا حققناه ده، كانوا يقصدوا ايه منه، وكانوا عايزيننا احنا نفهم ايه منه. يبقى ده النقد الكتابي، شق تحقيق النص، شق تفسير وفهم النص. اقتباس آخر في غاية الأهمية هنقراه من كتاب مدخل إلى النقد الكتابي للمهندس رياض يوسف داوود، طابع الدار المشرق ببيروت، الصفحة رقم 26 و 27. بيقول مرة تانية عن موضوع النقد النصي، بيبدأ بالحقيقة الثابتة: نحن لا نملك نصوص الأناجيل الأصلية، فهذه النصوص نسخت وحصلت أخطاء فيها أثناء النسخ، وغالبا ما نقع على قراءات متعددة للآية الواحدة عبر مختلف المخطوطات التي وصلت إلينا، فأية قراءة نعتمد؟ هو بيقول حقيقة واقعة: النصوص الأصلية للأسفار الكتابية مش موجودة. الأسفار الأصلية دي، النسخ الأصلية قبل ما تضيع ايه اللي حصل لها؟ اتعمل منها نسخ، لكن لما اتعمل منها نسخ ايه اللي كان بيحصل؟ حصلت أخطاء أثناء النسخ. حصلت أخطاء أثناء النسخ يعني ايه؟ يعني الناسخ وهو بينقل من المخطوطة القديمة ما نقلش النص زي ما هو، النص اتغير سواء عن عمد او اخطاء عفوية غير مقصودة، لكن النتيجة ان النسخة الجديدة بقت مختلفة عن النسخة القديمة، وبعدين النسخة الجديدة راح عملوا منها نسخة جديدة، والنسخة الجديدة عملوا منها نسخة جديدة، او النسخة الجديدة دي عملوا منها اكثر من نسخة، ومع الوقت الاصل ضاع واندثر ولم يصل الينا. امال ايه اللي وصل الينا في النهاية؟ هذه المخطوطات الكثيرة اللي ما بينها اختلافات علشان وهي بتتنسخ حصلت اخطاء فيها اثناء النسخ. طيب نتيجة الاخطاء دي ده معناه ايه؟ معناه اننا نقع على قراءات متعددة للآية الواحدة عبر مختلف المخطوطات التي وصلت الينا. يعني ايه الكلام ده؟ يعني مثلا تيجي تفتح انجيل مرقس 1:1 تلاقي في مخطوطة معينة مثلا بيقول بدء ميلاد يسوع المسيح ابن الله. ده شكل للنص، الشكل ده كما نقرأه من مخطوطة معينة العلماء بيسموه قراءة، وبالانجليزي بيسموه variant. variant يعني اختلاف، شكل معين للنص كما يقرأ من مخطوطة معينة. فبالتالي في مثلا عندنا مخطوطة بتقول بدء إنجيل يسوع المسيح ابن الله، ومخطوطة تانية بتقول بدء إنجيل يسوع المسيح من غير ابن الله، ومخطوطة تانية بتقول بدء إنجيل يسوع المسيح وابن الله مكتوبة بطريقة مختلفة من غير أدوات التعريف في اليوناني أيا كان. المهم إن النص الواحد لما تيجي تقراه من أكثر من مخطوطة تجد إن هذا النص له أكثر من شكل. فبالتالي هو بيقول غالبا ما نقع على قراءات متعددة للآية الواحدة عبر مختلف المخطوطات التي وصلت إلينا،
فأية قراءة نعتمد؟ أنا دايما لما بقرأ هذا النص بحب أبين إن القراءات اللي هم بيتكلموا عنها ملهاش أي علاقة بالقراءات القرآنية، لأن القراءات القرآنية ليست ناتجة عن أخطاء أثناء عملية النسخ، وإنما هي أشكال مختلفة للقرآن وصلت إلينا عن طريق النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فكلهم بالنسبة لنا قرآن، وكلهم بالنسبة لنا معروفين ومنقولين بالتواتر. لكن هنا إيه المشكلة؟ المشكلة ان الاشكال المختلفة للنص نتاج خطأ اثناء عملية النسخ، سواء عمدا او بغير عمد، وان هم ما بيعتمدوش كل الاشكال المختلفة. هم عارفين ان يا اما في شكل واحد صح والباقي كله غلط، او كل الاشكال المختلفة اللي موجودة ما بين ايدينا كلها غلط. فبالتالي هو لازم يختار منهم اي قراءة نعتمد. بيكمل وبيقول لذلك يتحتم علينا، لذلك يتحتم علينا، لذلك يتحتم علينا الركون الى علم نقد النصوص للوصول عبر مختلف المخطوطات الى النص الاصلي. فهو بيقول دي حتمية، هم واقعين في مشكلة حلها النقد النصي، لكن المسلمين مش واقعين في مشكلة. علشان كده مفيش حاجة اسمها النقد النصي على القرآن الكريم. اولا لان القرآن الكريم كتاب شفهي وليس كتابا مكتوبا بخط اليد في الاصل، هو كتاب النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان بيقرأه على الناس، والناس بتحفظه شفاهة وبتنقله من جيل إلى جيل. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث. فالقرآن ده كتاب بيقرأ والناس بتسمع تحفظه وتنقله من جيل إلى جيل. ثانيا، ودي حقيقة أغلب الكفار غير المؤمنين بالإسلام ما بيحبوش يعترفوا بيها، إن حال المصاحف القرآنية القديمة أفضل مليون مرة من مخطوطات الكتاب المقدس. فأولا احنا مش محتاجين، لأن الكتاب أصلا منقول شفاهة بسند متصل من أيامنا إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم بالتواتر. يعني مجموعة كبيرة من الناس تنقل عن مجموعة كبيرة من الناس، واستحالة إن كلهم يتفقوا على كذب. إن كل هذه المجموعة من الناس اللي حافظين نص واحد واتفقوا عليه مستحيل يكونوا متفقين على كذب، لأن كل واحد منهم من بلد، وكل واحد منهم له ظروف مختلفة، ومش كلهم قابلوا بعض واتفقوا مع بعض وهكذا. لكن لما نيجي نشوف فلان حافظ وفلان حافظ وفلان حافظ وفلان حافظ من بلاد مختلفة في كل العالم، ونفس النص متفقين عليه ونفس القراءات متفقين عليها، يبقى ده معناه ان القرآن وصل بشكل يستحيل معه انه يكون اتحرف. اما الكتاب المقدس فهم واقعين في مشكلة، ان هذه الاشكال المختلفة للنص الواحد اللي موجود في المخطوطات المتفرقة ده نتاج خطأ اثناء عملية النسخ، وهم لازم يعتمدوا شكل واحد، ما بيقبلوش كل الاشكال، لان هم عارفين ان يا اما شكل واحد صح والباقي كله غلط، او ان كلهم غلط لكن هم بيختاروا الاقرب للصح. طب على اساس ايه بيختاروا؟ قال لك لذلك يتحتم علينا الركون الى علم نقد النصوص للوصول عبر مختلف المخطوطات الى النص الاصلي. فهنا بيقول فعلم نقد النصوص يهدف الى الوصول الى اقرب ما يمكن من الاصل الاول، واول عمل هو النظر في جميع نسخ النص بحيث تحصى وترتب جميع الوثائق التي ورد فيها نص العهد الجديد كله او بعضه. ولا يقتصر الأمر على مراجعة الكتب المخطوطة باليونانية، بل تراجع جميع الكتب التي تحتوي على ترجمة للعهد الجديد التي استعملها المسيحيون في القرون الأولى، اللاتينية والسوريانية والقبطية، فهي تشهد على حالة للنص أقدم مما يمكن الوصول إليه بمراجعة أقدم الأصول اليونانية. هو عاوز يقول الناقد النصي ده بيعمل إيه؟ الشخص
اللي بيطبق النقد النصي على الكتاب المقدس بيعمل ايه؟ بيجمع كل مصادر النص المختلفة وبيرتبها زمنيا من الأقدم للأحدث، وبعدين بيعمل حصر بكل الأشكال المختلفة للنص الواحد في كل المصادر. يعني ايه؟ فرضا ان انا عندي 4 مخطوطات، فبالتالي انا بمسك اول نص، النص ده بيقول ايه هنا، اقوم كاتبه. طب النص ده بيقول في الايه في المخطوطة التانية، اقوم كاتبه. هل في خلاف؟ لو في يبقى ده كده بقى عندي شكلين للنص. المخطوطة التالتة بتقول ايه في هذا النص، اقوم كاتبه. في خلاف يبقى في شكل تالت للنص، مفيش يبقى انا لسه بختار ما بين شكلين. طب المخطوطة الرابعة بتقول ايه؟ في خلاف، في يبقى انا كده عندي 3 اشكال مختلفة للنص. بعمل حصر لكل المصادر، وبعدين بقرأ كل المخطوطات واعمل حصر لكل الاشكال المختلفة للنصوص، وبعدين ببتدي اشوف وفق قواعد واصول ازاي اختار ما بين الاشكال المختلفة اقدم واقرب واصح شكل للنص. اخر اقتباس هنقراه النهارده فيما يخص تطبيق النقد النصي على الكتاب المقدس من دائرة المعارف الكتابية، المجلد الثالث، طبعة دار الثقافة، حرف الميم، تحت مادة مخطوطات العهد الجديد، صفحة رقم 279، بيقول: وقد فقدت أصول أسفار العهد الجديد بلا شك في زمن مبكر جدا. كل الاقتباسات اللي بتتكلم عن النقد النصي بتذكر مشكلتين، ودايما بتبتدي أول حاجة الأصول مفقودة، الأصول مفقودة بلا شك، الأصول مفقودة. طب وإيه المشكلة التانية؟ إن كل المخطوطات اللي ما بين ايدينا مليئة بالاختلافات، ولازم نختار ما بين هذه الاختلافات. لو كل المخطوطات كان فيهم نفس النص ما كانش هيبقى فيه مشكلة، او ما كانوش هيقدروا يعرفوا ان فيه مشكلة، ما كانوش هيقدروا يعرفوا ان حصل تحريف. ويمكن فعلا ما كانش حصل تحريف بغض النظر، لكن المشكلة ظهرت بسبب حاجتين: ان الاصل مش موجود، وكل المخطوطات اللي ما بين ايدينا مليانة اختلافات. فلما نيجي نقرأ النص بنلاقي له شكل هنا وهنا وهنا وهنا. طب انهي شكل هو الصح؟ فبيتحتم علينا الركون لعلم نقد النصوص. وقد فقدت أصول أسفار العهد الجديد بلا شك في زمن مبكر جدا، ومعنى هذا أنه ليس من الممكن أن نحدد بدقة كاملة كل كلمة من الكلمات الأصلية للعهد الجديد على أساس أي مخطوطة بذاتها. يعني ما ينفعش نقول المخطوطة دي بعينها هي نص الكتاب المقدس، لأن المخطوطة دي بتختلف مع المخطوطة دي، بتختلف مع المخطوطة دي، بتختلف مع المخطوطة دي. فلازم ندرسهم كلهم، وعلى أساس قواعد وأصول نطلع منهم الشكل الأصح للنص. فهنا بيقول: ولا سبيل إلى ذلك إلا بمقارنة العديد من المخطوطات ووضع أسس تحديد الشكل الدقيق بقدر الإمكان للنص الأصلي. وبقدر الإمكان دي كلمة مهمة، ويمكن نتكلم عنها فيما بعد، واتكلمت عنها بالتفصيل في المحاضرات المتعلقة بالنقد النصي. هنا بيقول: وتعرف دراسة مخطوطات الأعمال الأدبية التي فقدت أصولها بهدف تحديد النص الأصلي باسم نقد النصوص أو textual criticism. فهو بيقول ده علم بيتطبق على أي عمل أدبي أصوله مفقودة ومخطوطاته ما بينها اختلافات. بيكمل وبيقول: ومع أن العهد الجديد هو أكبر وأهم مجال لهذه الدراسة، فإن الدراسة النقدية للنصوص أمر ضروري لكل عمل أدبي قديم بيتحقق في الشرطين دول، إن أصوله مفقودة والمخطوطات ما بينها اختلافات. إذ يندر جدا وجود النص الأصلي بخط يد الكاتب القديم نفسه. إن نقد النصوص أمر جوهري ومطلب ضروري لدراسة العهد الجديد، لأنه يجب أن يسبق تحديد النص الأصلي محاولة تفسيره. يعني قبل ما نفسر لازم يسبقه تحديد النص الأصلي. يبقى هو بيقول إن معظم الكتب القديمة يندر
ان انت تجد ان النص الاصلي بتاعها موجود. احنا بنقول ان القرآن النص الاصلي بتاعه موجود بالنقل الشفهي المنقول عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم بالتواتر، وموجود في المصاحف القديمة اللي بترجع لزمن الصحابة. اما الكتاب المقدس فأصوله مفقودة ومخطوطاته ما بينها اختلافات، والاختلافات دي نتيجة أخطاء أثناء عملية النسخ. وأخطاء أثناء عملية النسخ معناها إن يا إما الناسخ كان بيحرف عن عمد أو كان غصب عنه بيغلط وهو بينسخ، مما أدى إلى إن المخطوطة الجديدة مختلفة عن المخطوطة القديمة اللي هو كان بينقل منها. فبالتالي لما نيجي نقرأ مخطوطات الكتاب المقدس نلاقي أكتر من شكل للنص الواحد، والأشكال المختلفة دي نتيجة الأخطاء التي كانت تتم أثناء عملية النسخ. طب أنهي شكل منهم هو الصح؟ يتحتم علينا الركون إلى علم نقد النصوص ودراسة كل هذه المخطوطات والمقارنة ما بينها وحصر كل الأشكال المختلفة للنص، ووفق أصول وقواعد وضوابط معينة نختار الشكل الأقدم والأقرب والأصح للنص، ونعيد تكوين نسخة جديدة، وبعدين نحاول نفسره علشان نفهم اللي كتبوا النص اللي احنا حققناه ده كانوا عاوزين مننا نفهم ايه. انا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. اهم نقطة انا عايز اخرج منها ان تطبيق النقد النصي على الكتاب المقدس معناه ان الكتاب المقدس اصابه تحريف، اللي هو اخطاء اثناء عملية النسخ، يا اما عفوية يا اما غير مقصودة. وهنتكلم عن الموضوع ده اكثر فيما بعد باستفاضة. لو كان الفيديو عجبكم لايك وشير وسبسكرايب، لو الفيديو ما عجبكش اعمله ديسلايك مفيش مشكلة. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.